بالك يا حريم. احنا بنقول لنتنياهو احنا ميتين، اوعى تفكر حماس هتستسلم. حماس لو الشعب كله بيموت تستسلمت. انا بقول لك ايه بالله، واحنا ضد الوطن مش هنستسلم. كلنا ضد الوطن، يعني اوعى تفكر حماس تستسلم هيموت الشعب الوطني. لا، زي ما انت بتضحي بشعبك حماس ما بتضحيش بشعبك، بس لو بدك تضغط عليها اوعى تحلم انك تضغط على الشعب تموت شعبك عشان تستسلم. لو الشعب كله بيبات اضربوا نووي على الفاضي، الحماس ما تستسلمش. اوعى تفكر ان حماس بتستسلم عشان نموت الابرياء. احنا جينا من الليل القصف جنبنا جيراننا، احنا برجال ما نقدرش نتحرك، ما نقدرش نتحرك. انا اتفاجأت، انا خلص حريتي بناتها وشرفوا وكرامته تسمحوش يشوف شو احنا قدامهم بيرفعوا اطفالنا واحنا ميتين على القاع قاعدين بنرفع. طلعت اتفاجأت انهم اطفال هذول ابرياء. انا من بوكر انا فكرت طلبين صواريخ، لا هذول ابرياء وبعرفهم زينا نازحين بالاجار، زينا نازحين من شرقه وجينا على الامام. الضابط فجر من دارش كنت انا زيهم بعرفهم بالاجار. الاطفال طلعناهم تحت رقم 3 ساعات بنفحر عليهم. جيران